يعني المنظر مبكي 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 صراحة، يعني هجوا هجوا الدنيا. يا رب يطلع الطلب. أمير، أمير قول hi يا جماعة. كيفكم؟ شاتكم بخير؟ هذا الفيديو كرمال الحجاب، okay؟ يعني هلا انا نشرت كل هالفيديوهات مو مشان تنتقدوني، لا، انا هدول الفيديوهات نشرتهم من شان تفيدوني، مو تقعدوا وتحكوا وتبلشوا تخبصوا بالحكي، لا، انا بدي منكم افاده، يعني تفيدوني. انا يعني لو ما انه مترددة بالشلح وبعرف حرام وعيب وما بيجوز، لما كنت انا نشرت كل هالفيديوهات عدم المؤاخذة، كنت يعني بالاول بالاخير لا لكم عندي ولا لي انا لكم، لا لي عندكم ولا لكم عندي، بس عندكم نقطة مهمة، انه يعني الواحد بخلي شيء يا اخي لاخرته، معلش، عرفتوا شلون؟ يعني بنفس الوقت حرام، يعني هلا صح بطلع سبور، ما اختلفنا بلبس ضيق، بس انه شيء اشوه من شيء، كل شيء له حساب. هذا يعني عدم المؤاخذة، يعني انا اتحاسب عن نفسي، يعني ما راح اضركم، بس انا حبيت انشر، بدي انه تنصحوني، اكيد يعني في ناس اكبر مني افهم مني. يا جماعة انسوا كل شيء، شوفوا بنتي شو عملت بغراضها، تمام؟ انتوا بس تفرجوا شو عملت. الحمد لله وصل الطلب، ناكل ونقوم، لاني عن جد هيك صار نتدولع. ليكو ياي ماما ماما ماما، ياي ياي ماما، ريحين ريحين ريحين، معلش زبطي وضعك زبطي وضعك. يا ماما ماما. طلع كيف ايش هي كبت حالها، هي كبت حالها الكولا والعصير. اليوم باي الك عين حسدك. بس يا جماعة عليكم المنظر والله حلو، تمام؟ بس أنا صورت لكم كل شيء سيء بولادي بالمختصر المفيد، كل شيء ولادي سيء عملوه أنا دحشته في الكاميرا. هاي لسه عم مطلقة، عم ايش بك مطلقة؟ مطلقة ضل بتقرب تحكي شو بك؟ طلعوا أخوها مع ألو شيل لها الشنطة. مطلقة محمد تعا هزها لنطلقها، بتضل عم تحكي. طبعا بعد الفضايح والشفتون هدول، ماشي ليكو هلا. ياي وي ياي طلع شنطتي وين؟ طلع طلع طلع.